بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباحكم بالخير البنات، صباح النور والسرور، إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال. مرحبا بكم حبوباتي، مرحبا بكل المشتركين الجدد، أكيد اللي دايما تخلي لي commentaire كيما العسل. جيتكم اليوم بروتين، روتين ولا المهم لمحبي الديكور. راح نشونجي الديكور تاع هذه ال chambre. مع العلم بنات هنا شنابر عندنا في فرنسا صغار، ما همش كبار، يعني ما عندكش شوية هكا يا هكا، ما عندكش choix ثالث يعني. المهم حبيت برك نبدل هذا الديكور باش زعما نحس شوية انا تعود نفسيتي تعبانة، نضربها للدار، يعني يا نبدل ديكور يا نبدل لبستي، يا يعني وش نقول لكم، راني كل يوم نخرج بحاجة. راكم تشوفون فيديوهاتي كل يوم شور tellement يعني. المهم ندير حوايج باش ما نخليش هذاك الاكتئاب ولا هذاك التفكير ولا الطاقة السلبية تتمسك مني. على بها حبيت نبدل الديكور تاع هذه ال chambre. المهم بنات، كنت شريت هذا تاع lustre، هو اصلا هو تاع lampe هكذا. قلت هنا شفت بزاف اللي مدايرينهم على انهم lustre، راح نديرو هنا. شوفوا في اللومبا تاعي هذه، بصح المشكل انه اللومبا هذه شوفي الخيط تاعها صغرون، تما ما جاتش بهيونه. كون جا الخيط تاعها طويل راهي جات باهيه، تجي تهبل. المهم على بها درتها، المهم شريتو قلت quand même نركبها ونخليها حتى يعني نزيد نلقى لها فكرة اخرى ولا نشري لها lustre اخر ولا المهم juste ما نخليهاش هكذا عريانه، déjà مسكينه راهي هكذاك صامته يا مرضي، نغطيها نخليها مغطيه بهذا ال lustre حتى بهذا الحية هذه حتى انا نشري لها lustre. مهم شريتو هذا من بابو، حاطينو 12 اورو، مخدوم كيما كنتو شفتوه بالدا، وفيه هكذا كيما السلك هكذا على الجوية، يعني يهبل. برك خسارة انه ما جاش يدلى. هو هذا شفتهم عند اخرين يكونوا يدلاو هكذا، يعني يكون طويل الخيط تاعهم باش يجيو بهيونين. ومن بعد نروح للديكور هذا اللي نحوس نبدلو. انا المهم نحوس la commode هذه نقلبها منا في بلاصة في السرير، والسرير نقلبو في بلاصة la commode. و tellement صغيرة وش نقول لكم، يعني دوكا نسوفري معاها، دز منا حشر منا اقلب منا امسح تحت، يا واحد الحيلة وش نقول لكم. حكمتها يومين وانا courbatures، قولي شو واش درت، سواء في كرعيا ويديا، يعني الدوليبرانو. قلت انا هذا وش ساعة ساعة نقول يا ريي كنت في حالي وش ديرها لي انا، خليني وتتحشري ويعني واش نقول لك واحد الحيلة قبلك ضيقة عندنا الحيلة، يعني vraiment ما عندكش ال choix باش تبدلي هكذا، مش كيما شنابر تاع البلاد راهم ايه شنابر تاع البلاد راهم عندنا صالوات هنايا. وانايا هنايا دياري ام تسمى مقارنة مع باري ام تسمى كبار، احنا شوية هكذا تسمى ماناش جايين في الدول الكبرى، الدول الكبرى خصوصا باري راه كلش صغير، يعني احنا شوية ما قلتيهاش شوية عندنا ليستا. وش نقول لكم ال commode خليتها كيما راهي، حبيتش نتعب روحي زعما اكثر من هكا، خليتها معمره كيما راهي واني ندز فيها، حصلت فيها ونسيس فيها لا طرطق لي عبالك قادرة من الذقل تتفلعصم تتحل يعني ça va. المهم طلقت تحتها الماء هكذا باش نقدر نحركها مليح، وقلبتها منا، والسرير قلبته en face. راح وحبيت وشني البنات راح ندير هيك الجلسة ال orientale، قلت يعني شتو ال chambre كيف كانت في ال début صامته، حبيت ندير كيما الدفء هكذا، الدفء هكذا في ال chambre، يعني نقلبها بهيونه اكثر من الاخر، بهيونه اكثر. المهم هنا واش نقول لكم نيطويت تحت وين كانت ال commode وين كانت السرير، مسحتها سيقتها باش من بعد نمسح غير في النص، parce que من بعد راني نحصل ما نقدرش نزيد نحرك باش نسيق ولا نمسح تحت. المهم كيما راكم تشوفوا البنات، كلشي عندي في الابيض. راح نكسر ما بين ال gris وال rose هكذا باش يجيو كلش متناسق، يجي كلشي باهيون. طبعا ما شريتش حوايجي، كل واش كان عندي، واش لقيت gris ووردي هكذا حبيت نكسر بيهم. حطيت ال rideau هذا وردي كان عندي من قبل في الطاقة هذيك وين كنت مدايره les stores هذوك، وين شريت store هذو، كان هذا ال rose تما. كي غسلته الاخر قلت ولا غنديرو هنايا طول في ال rose هكذا باش يجي هذاك اللون الوردي ويجيو، يعني قدا عندي حاجة اللون وردي. هنا البنات كما راكم تشوفوا ما عنديش مطرح هنا راني حاطاتو، وحبيت نعت لكم السرير هذا. راني حاطه غير اللي جبتهم من البلاد، حاطه فيه هذا وين نحيت منهم الزور كنت مفرشتهم فيه، حاطه فيه الطابيات. المهم عندي فيه قدان حاجه. وشوفوا يتحل هذا البنات ويتحل ويولي سرير كبير تاع deux personnes، ويسكر ويولي تاع une personne. فيه les tiroirs راكم تشوفوا فيه وش كبار، نحوس زعما نمسح واش كاين فيهم داخلاني. بالنسبة للبنات اللي سقسيوني يقول لي منين شريتي هذا السرير، هذا هو السرير تقريبا. شريته انا في الاول شريت، شفتهم في ايكيا عجبوني، بصح انا ايكيا بعيدة عليا ساعة طريق تما باش نحكم نلقى يعني transport هكذا ونجيب فيه سرير هكذا وكبير كان ذيك. بصح حوست في المغازات اللي توالي لقيتهم يتباعوا في كونفوراما في هذاك الوقت، انا نقول لك عندي سنتين هكذاك. المهم رحت جبتهم في كونفوراما. نقول لك سفريت في المونتاج تاعو، اصعب حاجة انا نشتي les montages، بصح كي نقول لك هذا السرير سفريت فيه، بصح يستحق. عنده قداش فكرة انه عنده ال tiroir تعمري فيه، عنده يتحل يولي pour زعما سرير pour une personne، يقدر يولي pour deux، يعني والله عنده قداه حاجة كيما نقولوا. ننصحكم به بالنسبة للبنات هكذا، ساعة ساعة سواء يجيكم ضيف ولا غتلقاوه، يعني يهبل يهبل. هنا ثاني راح نمسح الغبرة تاعي هنايا فوق ال coiffeuse. هني نقول لكم البنات هاني غير نمسح خفافي خفافي، يعني هاني كان نص الحوايج راني ما مسحتهمش ما جبدتهمش، يعني هكذا برك vite fait هكذا باش المهم نبدل هذاك الشكل اللي كان على الاول. واكيد بعد ما حنمسح هذه الغبرة اوكو نزيد نمسح هنا اللي en face ليكم ماكمش تشوفوا فيها، هي الخزانة. الخزانة عندي هذه تاع الريه احنا نقولوا لها، تاع زوج بيبان هكذا. المهم جاية en face. دائما البنات كي تعود عندكم مرآة ديروها en face الطاقة باش تعطيك الاضاءة كبيرة بزاف. قد ما ديريها en face الطاقة تاعك دير الاضاءة. وهنا نعت لكم منتوج الامير، لقيت قرعه تاع الامير تاع صانيبو، يوعد نفرح ما عرفت شو كيفاش تخلفت لي هذه نخليها ساعة على ساعة. وكما شفتوا البنات اللي نمسح بها انا مع اني نشري هكذا راكم تشوفوني ساعة ساعة، بصح ما نطيش، كون ما تفزدليش الحاجة ما نطيشهاش. على باه يعني نعت لكم اللي قلت لكم ما بدلتش الاخرى، راني نغسلها نقلبها نغسلها ونقلبها على بها حتى نفزدت لي هكذاك شفتوها تقطعت دوكا باش نطيشها. واني وليت بدلت مسحه واحدة اخرى بعد ما نشفت الحالة. هاي نشفت البنات هاكم تشوفوا يعني خليتها حتى نشفت. راح دوكا نفرش. عبالك شفت روحي نفرش هكذا تفكرت كيما نعودو نفرشو في الاعراس، نعرف ليه بونسيت عليها. المهم راح نفرش دوكا الشمبره، يعني المرحلة الاخيرة وتاع الديكور هكذا وتاع اللي تعطيها الشكل هكذا. المهم جبت الطابله اللي شريتها من اكسيون المرة اللي عقبتهم، كانوا حاطينهم الزير وحاطينهم نظن، شريتها 20 اورو. درت حوامل الشموع في الابيض، درت هذيك الهيدورس اللي من تحت هكذا في ال gris باش تجي زيها زي ال tapis. ال tapis كان عندي من قبل له هذا ال tapis ونفسه اللي صورته لكم المرة اللي عقبت، كانوا حاطينه في جيفي مديرين فيها réduction. كما راكم تشوفوا البنات راني غنبدل الديكورات حوايجي نفسهم. وحطيت الشموع هنا في الروز باش يقعد زعما شغل ندير اشكال زغبه في الروز. لقيت شمعة، لقيت هذوك القارورات اللي شريتهم من اكسيون باش نبدل في كل مكان هكذا ندير في الروز. واكيد دوكا راح نحليو المنظر تاعنا باشعال الشموع اللي تعطيك واحد الدفء، يعني شو نقول لكم. المهم ان شاء الله تعجبكم الديكور اللي بدلته هكذا، ان شاء الله تعجبكم ال chambre. هذه chambre ضيوف، الله غالب ما عنديش ضيوف، كانت تجيني غير اختي برك وراجلها ساعة ساعة، يعني على باختي تقولي chambre تي احتلال. المهم وهنايا المعطر هذا حبيت ننصحكم فيه اللي يتباع في اكسيون، يهبل، جربوه، تعطيكم واحد الرائحة، رائحة نقاء، يعني ما عندي ما نقول فيها. ومن بعد جاتني الدنيا مظلمة وليت رحت درت لها هذو les filtres هذو باش يزيد يحليوها لكم باش تقولي لي ايه جات تهبل دارك. المهم هنا يخلص الفيديو تاعنا، ان شاء الله يعجبكم. لكن عجبكم ما تنساوش ديروا لي like، واللي اول مرة تشوف قناتي ما تنساش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلها كل ما هو جديد. وما بقى لي غير نقول لكم انتهلاو في روحكم وبسلامه والعافية. سلام.